Al-Sadawi. She is a writer. She writes in Arabic. She lives in Egypt, but she is a citizen of the world, as we can say. Her novels are translated into 30 languages, and she has received several literary prizes and honorary doctorate degrees from different countries. Her most recent novel, Zeina, just came out 2009, and it was also celebrated recently in Sweden, in Gothenburg Book Fair. And now she continues working, of course, on her latest book under the title My Life Across the Ocean, which is a memoir about her work outside of Egypt when she has been working on her favorite subject, creativity and dissidence. Her daughter, Mona Helmi, is Thank you, Mona, for your nice email yesterday. Her daughter is a writer and a poet, and she is well known in Egypt and in the Arab world. And her latest edition of poems is called Into the Impossible. She will be with us these days. Nawal's son, Atef Hetata, is a film director, also very well known in the whole region and internationally. Nawal al-Sadawi never compromised in her life and in her books her political and ethical stance. Because of her writings on political and sexual taboos, she lost her position in the Ministry of Health in Egypt. She was exposed to different types of oppression, including prison, exile, and banning of her books. Several court cases were raised against her in Cairo, accusing her of apostasy and heresy. She won, however, all those cases, the last one being in 2008, and she continues to write and fight for justice, freedom, locally and globally. Nawal, the floor is yours. أحيانا أود أن أتكلم باللغة العربية أو الإنجليزية. طبعا دائما أحب العربية، ولكن لا أفرق بين العربية والإنجليزية، لأن احنا بنعيش في عالم واحد. اللغة أحيانا تكون عائق بيننا. أود أن أتكلم باللغة الإنجليزية، ولكن هناك من لا يعرف العربية، من لا يعرف الإنجليزية، ولذلك هنا ترجمة. فأتكلم العربية، ولكني أعتذر لأني لا أخاطبكم بالإنجليزية مباشرة، لأن اللقاء مباشرة. أنا لا أحب اللقاء من خلال الترجمة. أنا أكتب بالعربية، لغة الأم، وليست لغة الأب، لغة الأم. Is the translation okay? Yes. الترجمة العربية واضحة. أنا أحيانا أبكي، والله أنا بكيت اليوم حينما سمعت أخواتي وإخواني بالبلاد الأخرى يذكروا اسمي. أنا اسمي لا يذكر في هذه البلد. تم تجهيل اسم نوال السعداوي. أنا لا أدعى إلى مؤتمر نسائي، وأنا بتكلم في القاهرة، لأني أقول ذلك في بلاد أخرى وفي القاهرة. لا أدعى إلى مؤتمرات نسائية في مصر. بيعمل مؤتمرات نسائية. حينما يتكلمون عن نضال المرأة لا يذكرون اسم نوال السعداوي في مصر، لا يذكر في البلاد العربية. العربية أيوة، لكن مصر لا. في تجاهل تام
مؤتمرات أدبية نسائية، ولكن هذا لا يهم. هذا التقدير منكم اليوم يعوض كل الآلام، كل المتاعب، كل العذابات اللي أي إنسان رجل أو امرأة بيبقى له رأي إزاي يدفع ثمن ضريبة كبيرة لحرية الرأي، وأولا في بيته وفي وطنه. الضريبة بتبدأ من البيت ومن الوطن، ضريبة بايظة. ولكن هذا التقدير اليوم والله أقول لكم بكيت، دموعي نزلت لأني شعرت يا سلام، لا كرامة لنبي في وطنه، الإنسان في بلده. قضية المرأة زي ما شفنا قضية عالمية، يعني شوفوا الكلام، أوروبا، مسيدونيا، ليليان حكت عن النساء في أوروبا لسه بينضلوا، في مسيدونيا بينضلوا، في مصر بينضلوا، في أمريكا النساء بتناضل من أجل حقوقها حتى اليوم. نحن نعيش في عالم واحد وليس ثلاثة عوالم أبدا. قضية المرأة عالمية، المرأة والفقراء والمقهورين والمهاجرين مقهورين في كل بلاد العالم، وأنا زرت وسافرت الغرب والشرق. فنحن نعيش في عالم واحد يحكمه نظام واحد يقهر الضعفاء، النساء والفقراء والمهاجرين والمهمشين. فكيف نناضل معا من أجل أن نحرر هذا العالم الإنساني كله، مش بلدنا بس. هذا يعني أنا لما بسافر أمريكا أو أوروبا وأحب بمشي في مظاهرات. أيام ما كنت في كولومبيا سنة 65 و64 في الستينات، مشيت في مظاهرات في واشنطن ونيويورك ضد حرب فيتنام. أصدقائنا الأمريكان ميريام وبروس ينزلوا مظاهرات في أمريكا من أجل غزة وفلسطين والعراق، ناضلوا ضد ذهاب جورج بوش إلى العراق، وعملوا مؤتمرات في ديوك وجامعات أخرى ضد الغزو العراقي، ضد اضطهاد الشعب الفلسطيني. في مسيدونيا في المؤتمر معظم المتكلمين اتكلموا عن القهر العالمي اللي بيحدث للناس في كل مكان. فأجمل شيء في هذا المؤتمر أننا نؤكد أننا نتجاوز الهويات الضيقة، الدين، الجنس، القومية وما إلى ذلك. يعني أنا ما هو في رجال هم في المؤتمر، في رجال، في شريف حتاته زوجي السابق أهلا يا شريف. إحنا على فكرة أصدقاء. أنا قلت لكم بقول لكم الصداقة أجمل من الزواج. لا، في رجال هم في القاعة ونساء. هل هناك فرق؟ ما الذي يفرق بين الرجل والمرأة؟ العقل. في 70 امرأة في البرلمان المصري، 70 امرأة نجحت، راحوا يقشروا فاصوليا في البرلمان ويتكلموا في المحمول وعقليتهم لم تتغير. فكل ده إذا إحنا في هذا المؤتمر إحنا بنضرب مثل أعلى لتجاوز الهويات الضيقة. رجل، امرأة، مصري، سوداني، أردني، أمريكي، فرنسي، إحنا مسلم، مسيحي، قبطي، يهودي، بوذي. نحن هنا نضرب مثل لتجاوز الهويات الضيقة إلى الهوية الأكبر الأشمل، الهوية الإنسانية، الهوية التي تدعو إلى العدل والحرية والمساواة. هو ده قيمة هذا المؤتمر. وياما بريانا وأنا وليليان وعفاف، فين عفاف؟ عفاف السيد وعزة كامل. هؤلاء الناس فين عزة؟ أنا مش شايفاها. خرجوا. يعني عزة، عفاف، هؤلاء الشابات المصريات مع الشابات في أوروبا
مع الشابات في فرنسا. احنا قعدنا ننظم لهذا المؤتمر قد ايه كان اينشتاين. احنا كنا بننظم لهذا عشان يحدث، عشان كله يحدث. يعني ده شيء جميل، ده يعطينا امل. تضامن عالمي نسائي ورجالي بين كل الناس اللي بيدافعوا عن هذه القضايا. أنا معلش عزة، أنا جبت سيرتك وأنت كنت بره. فدي النقطة الأولى اللي أنا عايزة أقول ونركز عليها، إننا كيف نناضل معا. لأن أنا بقالي 50 سنة، أكثر من 50 سنة في هذه القضية، وبنرجع لورا. لماذا لم ننتصر؟ ياما ملايين نزلوا مظاهرات في أمريكا وأوروبا والبلاد العربية ضد الحرب، ضد ما يسمى السلام بدون عدل. يعني شوفوا قد إيه القضية الفلسطينية بتدور على مدى 70-80 سنة بخداع السلام، واتضح لنا أن لا يوجد سلام بدون عدل، مش ممكن. ولذلك القضية الفلسطينية ما بتتحلش، لأن ما فيش عدل، ما فيش حاجة اسمها سلام بدون عدل. كذلك بالنسبة للمرأة، لا يمكن أن يكون هناك ديمقراطية أو حرية أو مساواة دون نصف المجتمع من النساء. إذا كانت نصف المجتمع من النساء غير محررات، يبقى المجتمع هيتحرر إزاي؟ يبقى إذا النقطة الثانية هي أن قضية المرأة لا تنفصل عن السياسة الدولية، عن الحرب، عن القهر، عن الأزمة الاقتصادية، عن الرأسمالية الشرسة، عن الاستعمار، عن الاحتلال الأجنبي. لأن قضية المرأة قضية عامة سياسية وأيضا جنسية. هنا قيمة الإبداع في النضال النسائي وفي الإبداع عموما، الربط بين القضايا العامة الكبرى الدولية السياسية والاقتصادية والأخلاقية وبين قضية النساء. قضية واحدة. وميزة هذا المؤتمر، لو قريتوا الأهداف بتاع المؤتمر دي في البرنامج، هي دي أهدافنا في هذا المؤتمر: الربط بين قضية النساء، بين القضية الاقتصادية، بين مشكلة الرأسمالية والاستعمار والحرب، ومشكلة الزواج والنساء والجنس والأطفال واسم الأم واسم الأب، المشكلة بين النظام الطبقي والأبوي والعنصري. كل ده الربط. هذا الربط هو الأساس، وده القلب بتاع المؤتمر ده، وده ميزة هذا المؤتمر. عايزة أقول كمان إن موضوع تحرير المرأة ليس فكرة جاءتنا من الغرب. أنا بيتهموني هنا إن أنا بقلد الغرب. فيمينيزم يعني غربية، فكر غربي، يعني إحنا أعداء للإسلام والعرب وبنتكلم لغة الغرب. هذا غير صحيح. تحرير المرأة مدفون في كل حضارة، في كل. أنا بقيت فيمينيست أو سائرة ضد الظلم وأنا طفلة، وأنا عندي 10 سنوات، لما لقيتهم بيميزوا أخوي عليا. فأنا سألتهم ليه بتميزوا أخوي عليا؟ ما أنا بروح المدرسة وأشطر منه. ليه؟ إيه الفرق بين الولد والبنت؟ قعدوا يناقشوا، بعدين لما زهقوا مني قالوا له ربنا قال كده. قلت لهم لا، ما فيش حاجة اسمها ربنا. فأنا رحت قلت لا، لأن أنا جدتي فلاحة قالت ربنا هو العدل، هيفوق بالعدل. فرحت أوضتي، قفلت الباب، أول جواب كتبت في حياتي ربنا. قلت له لا، ما تفرقش بيني وبين أخويا، وأنا بشتغل زيه في المدرسة وبشتغل في البيت وكل حاجة. فإذا ميزت بيني وبينه يبقى ده مش عدل، لأن جدتي قالت إنك أنت العدل، فلازم ربنا يكون العدل. فإذا قضية المرأة مش قضية أنا بستوردها من الغرب، دي قضية بتتولد معايا كبنت اتولدت في أسرة فقيرة في الريف، وبيظلموني لأني بنت. فأي عقل طفلة بتبقى فيمينست لأنها موجودة جوه الظلم. كذلك في
ماسيدونيا أو في أوروبا، في فرنسا الطفلة برضو بتسأل نفس الأسئلة، أو في أمريكا ليه الولد بيتميز؟ ليه زوجي في القانون؟ ليه الزوج في القانون بيملك حقوق أنا مش عندي؟ فكلنا بنسأل هذا السؤال لأهالينا، للأب والأم. فإذا نحن نولد فيمينست، الفيمينيزم نحن نولد به ولا يستورد من أي بلد. وجميع البنات الأطفال النساء بيحاربوا، بس في منهم بيسكتوا بقى من اليأس ويتجوزوا بقى ويخافوا من الطلاق، ويخافوا من انهم يترفدوا من الشغل، ويخافوا من السجن، ويخافوا من كل الحاجات دي. انا حصل لي كل الحاجات دي، حصل لي كل الحاجات، اترفدت ورحت السجن ورحت المنفى، وحصل لي طلاقات في حياتي، وما عادي، لكن عايشه اهو عايشه. فاحنا بنخاف من وهم، نحن نخاف من الوهم. فاحنا لازم نكسر عامل الخوف نساء علشان نقدر نطلع، مش النساء بس والرجال. لازم الحكومات ليه بتستبد بينا؟ بسبب الخوف، وخصوصا التخويف من النار. يعني انا وانا طفله كل ما اتكلم يقولوا لي ربنا هيوديك النار، هتروحي جهنم. لغايه ما امي حررتني، امي قالت لي ما فيش نار ولا حاجه، ما فيش نار، هي امي. فتحررت من الخوف. أنا عايزة أقول لدوريانا how many minutes I have? Because I don't want to exceed my time. 10 minutes. I still have 10 minutes. Okay. ولذلك احنا في تضامن المرأة العربية، احنا تضامن المرأة العربية ده منظمة دولية عربية عالمية، ولنا ستيتس في الأمم المتحدة، وهي المنظمة اللي مشتركة في هذا المؤتمر اليوم. لكن الفرع المصري لتضامن المرأة العربية أغلق بطريقة غير قانونية هنا في مصر بوسطة الحكومة المصرية، لأننا وقفنا ضد حرب الخليج سنة 1991. فالفرع المصري لتضامن المرأة مغلق حتى اليوم. لكن كان عندنا شعار جميل جدا بنسمي نفسنا historical socialist feminist، يعني حركة تاريخية نسائية اشتراكية. ليه بنقول اشتراكية؟ طبعا سمعة الاشتراكية بقت سيئة دلوقتي في العالم، يعني ما حدش يتكلم عن الاشتراكية لأنها بيقولوا سقطت. أنا بعتبر لا، الاشتراكية يعني زي الفيمينيزم، سوشياليزم لايك فيمينيزم. هو ايه؟ دعوة إلى المساواة، إلى المساواة بين الطبقات وبين الأديان والأجناس، العدل. فإحنا بنسمي نفسنا حركة نسائية تاريخية. ليه بنقول تاريخية؟ هيستوريكال ليه؟ علشان إحنا نبع الفيمينيزم بتاعنا أو فكرة تحرير المرأة نبعت من القرية، من بلدنا، من تاريخنا. مش بنقلد حد، لكن بنستفيد. يعني في مؤتمر مثل هذا المؤتمر نحن نستفيد من جميع خبرات الحركات النسائية والاشتراكية والإنسانية في العالم. فاحنا بنتبادل الخبرات على قدم المساواة، وليس خبرات على إن يد أعلى ويد أدنى، أو أساتذة وتلاميذ. أو لما كنت بروح أحضر المؤتمرات بره في أوروبا في الستينات وكده، فكانوا يدرسوا لنا، يعني الفيمينيست الكبار يقعدوا يدرسوا لنا ويتكلموا عن بلادنا واحنا قاعدين ساكتين ومؤدبين. فقلت لهم لا، ما ينفعش. فاحنا لازم نتبادل الخبرات بيننا كمصريات او من سودانيات او اردنيات، نتبادل الخبرات مع البلاد الاخرى على قدم المساواه، لكن ما حدش يدرس لحد. اذا بنسمي نفسنا حركه تاريخيه، لان احنا رجلنا في التاريخ، يعني احنا مغروزين في التربه المصريه العربيه في الحضاره بتاعتنا، وايضا ننطلق الى حضارات اخرى، رغم اننا نعيش الان في حضاره واحده، حضاره راسماليه طبقيه ابويه، حضاره واحده، ثقافه واحده، مش حضارات كثيره، هي حضاره واحده بتظلمنا جميعا. في نقط عايزه اتكلم عنها لكن ممكن تيجي في الحوار. يعني طبعا في ردة، الردة ضد النساء والفقراء في العالم،
الهوة بين الفقراء والأغنياء زادت في جميع أنحاء العالم بسبب إن الظلم زاد، الاستعمار زاد، الحروب زادت، العنصرية زادت، التدين زاد، وحكاية التيارات الأصولية الدينية أنا ما أعرفش بيترجموها إيه، التيارات اللي هي religious fundamentalism. They say in English religious fundamentalism. religious fundamentalist movement، الحركات الدينية الأصولية اللي هي استشرت حتى في أمريكا. أنا لما كنت في أتلانتا قعدت سنوات في مدينة أتلانتا، لسه راجعة من سنة. الحركة المسيحية اليهودية المتدينة الشرسة اليمينية في أمريكا وخصوصا في الجنوب يعني هي بيسموه البايبل بيلت. ترجم لي يا البايبل بيلت بالعربي اللي هو حزام الإنجيل. فملايين هناك متدينين. لما حصل جفاف في أتلانتا الكنيسة، رائدة الكنيسة هي قسيسة امرأة، لأن سمحوا للنساء إنهم يدخلوا يبقوا قسيسات، واعتبروا إن ده انتصار للمرأة، رغم إن عقلية المرأة القسيسة أقل من الرجل، بحيث إنها راحت قادت مئات من الناس اللي في أتلانتا في الكنيسة وصلوا للمطر، لأن كان في جفاف، فصلوا للمطر عشان إله المطر ينزل المطر في أتلانتا. هل تتصوروا هذا؟ وهنا بيقولوا علينا إحنا فاناتيك وفاندامنتالست، في حين الريليجيوس فاندامنتالست موفمنت يونيفرسال all over the world, Jewish, Christian, Muslim, all over the world. دي قضية عالمية، وهي نتيجة القهر الاقتصادي. يعني هذه التيارات الأصولية الدينية هي نتيجة شراسة القهر الاقتصادي الطبقي الأبوي، فبيمشوا مع بعض. ودائما أنا بقول بن لادن وجورج بوش توأم، هم توأم. بن لادن وجورج بوش توأم. يعني الحركات الدينية الأصولية هي الوجه الآخر من الرأسمالية الاستعمارية العنصرية العسكرية. هما بيشتغلوا سوا وبيقهروا مين؟ إحنا، لأن المرأة مقهورة في جميع الأديان. المرأة مقهورة في جميع الأديان، سماوية وأرضية. ولذلك حينما يعود المجتمع إلى الوراء طبقيا، فهو يعود أيضا أبويا ويبقى ضد النساء وضد الفقراء، وتحصل الهوة بين الجميع. في طبعا أنا مش هتكلم كتير لأن أنا خلاص فاضل لي 2 minutes 3 minutes عندي 3 دقايق بس. أنا عاوزة أقول حاجة بالنسبة حاجتين. أول حاجة بالنسبة لنا إحنا نساء، وخصوصا النساء، أنا دلوقتي بكلم النساء المصريات وأيضا بيحجبونا. دلوقتي المرأة رجعت إلى الحجاب، بتشوف المرأة المصرية تحجبت، مش بس تحجبت وجها وجسدا، عقلا، حجاب على عقل الرجل. الحجاب العقلي أخطر من الحجاب الجسدي. ولما جه أوباما هنا في القاهرة وعمل كلمة بعد ما نجح، أنا كتبت مقال ضده، وهنا سقفوا له كلهم، وكان كلام ضدنا. ولكن شوفوا الوعي في العقل الأمريكي، الحكومة بالذات، الشعب الأمريكي زينا، الشعوب زي بعض. أنا لا أفرق بين الشعوب، أنا مع أصحابي الأمريكان زي أصحابي مقدونيا زي فرنسا، لا كلنا بنشعر إن إحنا بنحب بعض. المشكلة في الحكومات. فلما جه أوباما هنا بيمثل الحكومة الأمريكية، هتكلم عن حاجة صغيرة لأنه اتكلم في حاجات كتير قوي غلط، لكن اتكلم في حاجة غلط واحدة اللي هو ما يسمى حرية الاختيار، free choice. وقال إيه؟ والله النساء المسلمات في
معصوم كده يحطوا الحجاب، هم احرار. تحت اسم، شوفوا قد ايه التعمية. احنا بنعيش فيما يسمى البوست مودرنزم، يعني ما بعد الحداثة، له لغة خطيرة زي الديفلوبمنت. ديفلوبمنت الآن هي كلمة تعني الاستعمار، لأن نتائج الديفلوبمنت أدت إلى مزيد من الفقر. فإحنا ناخد بالنا زي فري تشويس، حرية الاختيار. أختار، يعني أنا لما أجي هنا عريانة يبقى حرية الاختيار. التعرية والتغطية حرية اختيار، غير صحيح. هنا نتجاهل الضغوط السياسية والاجتماعية والاقتصادية علينا. في ضغوط غير مرئية موجودة في الجو نتنفسها، لكن يقولوا حرية الاختيار انت حرة. لكن الحجاب ده رمز سياسي، النقاب رمز سياسي لتغطية المرأة لعزلها. أنا زي بضرب مثل واحد. بيضحكوا علينا برضو بالتزين والبلاستيك سيرجري وإن احنا نحط ميك اب وحاجات كده، كله بيضحكوا علينا، بيحولونا إلى مجرد جسد، يا إما يغطى باسم الدين والأخلاق، يا يعرف باسم السوق الحرة والاستهلاك. فاحنا ناخد بالنا من الكلمات. لازم يبقى عندنا القدرة كنساء إن احنا نقدر نفكك هذه اللغة الجديدة الحديثة التي تخدعنا. آخر حاجة هقولها، آخر دقيقة، إن احنا هنا في هذه القاعة بيجمعنا أشياء كثيرة أوي أوي، ويفرقنا بعض أشياء. احنا بيجمعنا إيه؟ هذا التفكير إن احنا بنتكلم لغة واحدة رغم إنجليزي وعربي، لكن معناها واحد. هي لغة الحرية، لغة العدل، لغة الأخلاق، ما يبقاش في ازدواجية في الأخلاق، لغة الحب، لغة السلام. دي اللغة اللي احنا بنتكلمها بصرف النظر إنها عربي أو إنجليزي أو مسيدوني أو أي حاجة، نتكلم لغة واحدة. وبعدين متشابهين في شكلنا، صحيح اللون مختلف، يمكن أسود وأبيض، لكن شكلنا هو شكل إنساني، تفكيرنا إنساني، بيننا وبين بعض هوية إنسانية تجمعنا ورغبة للسعي للعدل والحرية. ففينا تشابهات كثيرة جدا جدا، والفروقات اللي بيننا قليلة. فلازم نحتفل بالتشابه اللي بيننا، بالأشياء اللي بتشاركنا. لازم نحتفل بالأشياء اللي بتجمعنا معا وننسى الاختلافات. وشكرا.